هنايا bonjour. اليوم عندنا هنايا زريعه bon ماشي هي يعني زريعه وهادو. اليوم عندنا les bonbons، ها هدايا القمح، هادو les bonbons تاع bleu noir. دوك هنايا زريعه عندنا، هنا عندنا جازوز كوكا، هنا عندنا شيبس، وهنايا عندنا صفرة حلوة ذوابة، مارشميلو، لوز، كاوكاو et ال banane. وهادي صح. اليوم ورينا لكم كلش، ان شاء الله تعجبكم. صح، ان شاء الله يعجبوكم les bonbons وبصحتكم، طعام طيب.